وبيت ابوذيه مهداة الى جيشنا العراقي الباسل. تستاهل. تستاهل العافيه. شاهدت على اليوتيوب المظليين العراقيين لما يقفزون قفز سريع يختلف عن قفز الاجانب بخوف. اي ترى واحد منهم استشهد قبل ايام. الى رحمه الله. بالقفزه وقع عراقي. الى رحمه الله. الله يرحمه. إيه؟ الى رحمه. اللي ثار انتباهي اخر مظلي قفز اندار على المعلم اخذ تحية. الله الله. بالهوى. اي. فقلت عراقي عراقي بكل شجاعة اقفز مظلي. نعم. وعندي بكل حرب صولة مظلي. الماضيات يشهد لي. انا التاريخ يشهد لي. كفو. ومظلي دول ومظلي دول. إيه؟ غرب وعرب بصموها لي. انا التاريخ يشهد لي مظلي دول غرب وعرب بصموها لي. والله 30 نعم. الله يعافيك.